Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. Vacuum cleaner Ecomatic المكنسة يلي حجمها صغير تنقدر نتنقل فيها برياحة ومفعولها كبير بقوة 2200 واط، يعني بتسحب وبتشفط كل شيء. مزودة ب HEPA filter للناس يلي معهم ربو أو ضيق بالنفس، وخاصة إذا كان عنا أولاد صغار. وفيها كمان carbon filter يلي بيحمي الموتور من الغبرة وتسرب الهواء من الزوايا ومفاصل المكنة. الأكسسوار بيجي Euro standard، وفرشيتها فينا نستعملها للبلاط وللباركيه بس نطلع الفرشية لبرا، وللسجاد بس نفوت الفرشية لجوا. فيها telescopic tube بيتطول وبيتقصر مثل ما بدنا وحسب ريحتنا، ومزودة باكسسوار للبرادة والفوتويات ولزوايا الألومنيوم، وبيجي معها كيس قماش. قوة هالمكنة قادرة تسحب هالطابة البولينج الثقيلة، وقادرة تسحبها بأخف قوة بالمكنة، وقد ما نهز فيها ما بتوقع الطابة إلا ما نطفيها نهائياً. Ecomatic متوفرة بلونين، الأزرق والبوردو، ومكفولة لمدة سنتين، وبتحصلوا عليها ب $100 بس وين ما كنتوا بلبنان. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم، وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لهم إلا يستعملوا Moringa Tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، كل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%. والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها vitamin A، vitamin E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون ومطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل هال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ على علبتين Moringa Tea ب $24 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 و55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. لما بدنا نضعف وندوب الدهون ونعمل جسم رياضي بكل رياحة ومن دون تعب ولا جهد ولا نوادي رياضية، جهاز ال Gym Form 6 Pack هو الجهاز لجسم قوي ومشدود وبلا دهون. حارق الدهون Gym Form 6 Pack هو electromuscular stimulator، 10 دقايق بس كل يوم وفينا نحصل على النتيجة يلي بدنا إياها. بيشتغل على كل الميلات من ورا من قدام و oblique كمان، لنتأكد إنه كل العضلات عم يستفيدوا بنفس الوقت. سهل الاستعمال وبينحط بلا ما يبين. في 10 درجات قوة، يعني بيصلح للمبتدئين كما لل professional. بيشتغل على البطارية وفينا نستعمله بالبيت، بالسيارة أو بالمكتب. فيكن تحصلوا على Gym Form 6 Pack ب $88 بس. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم free delivery وين ما كنتوا بلبنان. كلنا بنعرف إنه كل أعصاب جسم الإنسان موصولين بالإجرين، وكلنا بنحب نعمل foot massage. هال foot massager المزودة بباك فينا نعبيه مي إذا بدنا، كما فينا نعمل foot massage بلا مي. في حال بدنا مساج مع مي بنقدر نخليها على حرارتها الطبيعية، وفيها ال foot massager تسخن المي كمان إذا حبينا. والباك كعبه كاوتشوك لحتى ما تزحت الإجر أبداً. نحن ما قلنا إلا ندورها ونحط إجرينا فيها، كما أنها مزودة برولو متحرك لحتى نعمل مساج للأماكن يلي بدنا نعملها مساج بكتير دقة. فيها زر على الواحد تعمل بس مساج، على الاثنين بتسخن المي مع whirl يعني بتفقفق، وعلى ثلاثة بتعملنا مساج مع whirl بمي فاترة. رائعة بالشكل والأداء، هال foot massager فيكن تحصلوا عليها ب $60 بس. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. قد حلوة الأعياد برهجتها، كل عيد وله التام تبعه. صار فينا نحلي الأجواء بكل المناسبات وكل الأعياد مع هال LED slide. LED slide هي projection فينا نحطها بالبيت أو بجنينة، بتعطينا إضاءة متحركة على الحيط أو النقطة يلي بنوجهها عليها. ألوانها رائعة، فيها 12 slides، يعني كل مناسبة لها slide وإضاءة خاصة فيها، مثل Christmas، Easter، Valentine، birthdays وجميع أنواع المناسبات. LED slide بكبسة زر بتضيف كل مناسبة أجواء حلوة وكتير مميزة. فيكن تحصلوا عليها ب $40 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. في كتير ناس بحبوا يخبزوا خبزاتهم بالبيت وبطريقة هينة وسريعة. هال saag maker مصنوع من مواد ما بتلزق أبداً، فينا نعمل عليه مش بس خبز، كمان فينا نحضر مناقيش زعتر، جبنة، لحمة بعجين وحيلا شي بيخطر على بالنا بده فرن. بتوصل حرارته ل 900 درجة، وهيدا الشيء مش وارد بالبيت إلا مع ال saag maker. فينا نعمل كل أنواع الخبز ومشتقاته يلي بطريقة صحية وكتير سريعة، وزنه خفيف وفينا ننقله وين ما بدنا، ومصروفه كتير قليل بالنسبة لسرعته. أكيد مكفول وفيكن تحصلوا عليه ب $49 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. إذا بدنا نعمل بوب كورن بطريقة صحية وسريعة ما قلنا إلا هال machine يلي بتعملنا كمية كبيرة من البوشار وبسرعة من دون ما نزيد لا زيت ولا زبدة. Popcorn machine بتشتغل على الكهرباء، يعني ما بقى بحاجة لا للغاز ولا لطنجرة تنعمل بوب كورن. خفيفة الوزن وفينا ننقلها من محل لمحل، وأكيد الأولاد رح ينبسطوا كتير فيها، وحتى فيهم يستعملوها هن بكل أمان. بما إننا لنحط الحبوب هون وندورها خلال دقيقة أو دقيقتين بنحصل على البوب كورن الصحي اللي بدنا إياه. هال popcorn maker فيكم تحصلوا عليها ب $42 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. مثل ما بيقول المثل الدفع عفا، قد ايه بنعطي الهم بس بدنا نطلع على التخت ويكون مسقع. Electric blanket بنستعملها لتدفينا التخت قبل ما نطلع ننام، ما اننا نحطها بالكهرباء لدقايق قبل النوم، وهي كفيله انه تخلينا دافيين كل الليل. هال electric blanket فيها remote control للتحكم بالحرارة، وفيها 3 درجات حسب نسبه السقعه بالغرفة يلي نحن فيها. كمان هي كفيله بازالة الرطوبة كليا من التخت، وبتساعدنا على راحة الجسم من التعب والارهاق اليومي، لانها بتساعد على تنظيم الدورة الدموية وراحة العضل والاعصاب. متوفرة بقياس المفرد والمجوز، المفرد 150 ب 80 سنتيمتر ب $60، والمجوز 160 ب 140 سنتيمتر ب $80 بس، واكيد مكفوله لمدة سنة. بتحصل عليها بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.